الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عندما تتكاثر الأدلة والشواهد على شيء فإنه يدل على صحة الدعوة وصدق المدعي. بمعنى نحن في هذه القاعة لو أن واحدا منا قال هذا دفتري، والجميع يعرف على أن هذا الشخص اشترى هذا الدفتر من المكتبة، الجميع يعرف. إذن هؤلاء كلهم شهود، وهؤلاء كلهم أدلة يدللون ويبينون ويشهدون بأن هذا الدفتر ملك زيد من الناس. فكلما كثرت الأدلة والشواهد على شيء دل على صدق الدعوة على صحة الدعوة وصدق المدعي. عندما نعكس آثار هذا الكلام على التوحيد نجد كل شيء في الكون يشهد بأنه لا إله إلا الله، ولكن سريان هذا الإقرار والعبودية لله عز وجل ما هي أدلته وما هي براهينه وما هي حججه؟ الأدلة كثيرة. أول شيء كلمة لا إله إلا الله، دليل يدل على وحدانية الله عز وجل، وهي جاء بها النبي وبعث بها النبي صلى الله عليه وسلم. ولماذا بعث بهذه الكلمة المكونة من 4 كلمات لا إله إلا الله؟ لأن العرب آنذاك الوقت كانوا يتفاخرون بالشعر ويتفاخرون بالأدب، حتى أنهم يعقدون في كل أسبوع يوما من أجل أن يدفعوا بأبنائهم ليقولوا الشعر ويقولوا الفصاحة والبلاغة. فإذا كانت هناك قصيدة لها مميزاتها وجمالها البلاغي اختاروا هذه القصيدة وعلقوها في جدار الكعبة. أكمل النقطة ثم تترجم. فكلمة لا إله إلا الله تفيد الحصر والقصر، جاء بها النبي في زمن وفي وقت يشهد ذروة ومن الفصاحة والبلاغة، فهي تفيد حصرا وتفيد قصرا، بمعنى ألا معبود في الوجود يستحق العبادة إلا الله جل جلاله. هذه الكلمة تحاكم البلغاء وتحاكم الفصحاء وتحاكم الأدباء في زمن من؟ في زمن لا في زمن قبل 20 سنة، لا، في زمن أبي جهل ومن كانوا يتكلمون ولا يلحنون باللغة العربية الفصحى. Apa yang disebutkan oleh Habib, yaitu pada permulaannya Habib menyatakan telah saya saksikan tentang program ni, tentang Majlis Syahadat Al-Alamiah ni adalah ke arah dakwah yang benar, dakwah yang sahih. Sampai kan kalau kamu tengoklah saya punya buku tu penuh dengan pengisian. Saya tulis tak cukup dengan buku yang kecil tu. Sebab ini adalah sebenar-benar dakwah. Ini adalah sebenar-benar da'i Allah. Dan semua kalam-kalam ini pada hari ini adalah ke arah tauhid. Dan tauhid ini adalah merupakan satu perkara yang amat penting kerana ia ada pada setiap kejadian, iaitu la ilaha illallah. إذن لا إله إلا الله تفيد حصرا وتفيد قصرا. لا مستحق للعبادة في الوجود إلا الله، لا مستحق للخضوع والانكسار بين يديه في الوجود إلا الله، لا مستحق للركوع والتذلل والبكاء والشكوى إلا الله، لا مستحق لأن تعيش بين يديه قائما متبتلا متذللا إلا الله جل جلاله. دلت عليها كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله، سرت معانيها في الأكوان فسبحت، سرت معانيها في البحار فسلكت،
مسلك التسبيح والتذلل والعبودية لله عز وجل. سرت معانيها في السماوات السبع والأرض السبع والبحار وما في هذا الملكوت من أفلاك إلا وهو يسبح بحمد الله جل جلاله، لأنه يدرك ويعلم أن لا معبود في الوجود إلا الله جل جلاله. Dan kalimah la ilaha illallah adalah dalil kepada wahdaniyah, tauhid keesaan Allah SWT. Nabi SAW diutuskan untuk kalimah ini, iaitu la ilaha illallah. Dan kalau kita melihat, bukannya menurut Habib, bukannya Abu Jahal tu tak tahu bahasa Arab, bukannya Abu Lahab tu tak tahu bahasa Arab, tapi ada maksud yang mendalam terhadap la ilaha illallah. La ma'bud bil haqqi illallah, ini adalah merupakan bahasa yang fasih. Bahasa yang fasih ni yang Abu Jahal pun tak tahu sebenarnya, sebab dia tak tahu dengan ilmu. Dia tahu, dia dengar, dia tahu bahasa Arab je, tapi dia tak tahu apa itu la ilaha illallah, apa itu la ilaha illallah. Dan yang paling penting adalah tidak ada yang lebih mustahak untuk dalam kehidupan kita, perjalanan kita, amalan kita, ibadat kita, melainkan kecuali hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita melihat semua yang dicipta, 7 petala langit, 7 petala bumi dan apa jua di muka bumi ni, arah tujuannya adalah mereka bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan tauhid kepada Allah. La ma'bud bil haqqi illallah. ولطالما أن الكون كله فهم مراد كلمة لا إله إلا الله حصرا وقصرا، وتكلمت بين أيدينا كل الأفلاك، كل ما مخلوقات تسبح بحمد الله وتعرف الله وتعبد الله، فمن هو العنصر والمخلوق الذي شرد عن المكونات كلها؟ المكونات كلها تسير هكذا في فلك العبودية والخضوع والتذلل بين يدي الله. ما هو المخلوق الذي صار ضد التيار؟ ما هو المخلوق؟ تعرف من هو المخلوق؟ المخلوق هو عنصر الإنسان وعنصر بني الجهان بس. كل شيء يسير في فلك التسبيح إلا عنصر الإنسان وعنصر بني الجان صاروا في اتجاه معاكس. ولذا لما صاروا في اتجاه معاكس، ماذا كان موقف الكون كله؟ قال النبي الأعظم صلى الله عليه وسلم في حديث: ما من يوم يبزغ فجره وتغرب شمسه إلا وتنادي البحار: أي رب أي رب، لقد قل شكرك وقلت عبادتك من بني الإنسان، فدعنا نغرق بني آدم. وتنادي السماوات في كل يوم يبزغ فجره وتغيب شمسه: أي رب لقد قل شكرك وقل حامدوك، فدعنا نسقط على بني آدم كسفا. ويسمع الله عز وجل من الجبال نداء آخر، فإذا هي تنادي لأنها ترى عنصر يسير في اتجاه تيار المخلوقات كلها: أي رب لقد قل شكرك وقل حامدوك، فدعنا نطبق على بني آدم. فيقول المولى جل جلاله: دعوهم دعوهم خلقتهم بيدي، إن عبدوني فأنا حبيبهم، وإن عصوني فأنا طبيبهم جل شأنه. Dan kalau kita melihat kesemua semesta, alam semesta ini kesemuanya bertasbih kepada Allah SWT. Kesemua makhluk yang dicipta oleh Allah semuanya beribadah kepada Allah SWT. Semuanya diciptakan untuk pengabdian diri kepada Allah SWT. Dan semua yang dicipta adalah bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga kan Nabi SAW menyatakan, tidak ada satu hari diciptakan, tidak ada satu benda yang diciptakan, dijadikan, melainkan ditanya pada setiap hari, siapakah Rabbmu?
siapakah di apa Rabb, siapa Rabb kamu, apa Rabb kamu? Laqad laka syukruk, sesungguhnya kepadamu lah aku mensyukuri ya Allah. Dan ini adalah perintah setiap hari ya Allah firman kepada Bani Adam alaihi salam. Dan kalau Allah menyebut, jikalau kamu mengabdikan diri kepada aku, engkaulah Habibullah. Kalau engkau tidak mahu mengabdikan diri kepadaku, maka engkau telah menderhakai diriku. خلق النبي صلى الله عليه وسلم في زمن والجهالة تنتشر في أوساط قريش حتى أنهم أدخلوا 360 صنما لعبادته. والنبي الأعظم صلى الله عليه وسلم عندما خلق، النبي صلى الله عليه وسلم عندما خلق رأى للكون ونظر بعيني بقلبه وعقله أو عيني رأسه وعقله، فوجد على أن الكون كله يسبح وكله يعبد وكله يوحد. فهل سجد النبي صلى الله عليه وسلم لصنم؟ ما سجد النبي لصنم. لماذا؟ لأنه يقرأ يعرف على أن الكون كله يسير في فلك واحد، في فلك لا إله إلا الله محمد رسول الله. فالنبي صلى الله عليه وسلم ابتعد عن واقع الجهل وعبادة الأصنام وما سجد لصنم قط أبدا، وذهب إلى غار حراء يتفكر في ملكوت الأعلى. من أجل ماذا؟ من أجل أن يخرج من صخب الجاهلية وصخب عبادة الأصنام على أن يعيش جوا روحانيا. وجلس هناك فترة من الزمن، ولما أشرقت أنوار لا إله إلا الله وحانت البعثة أرسله الله عز وجل من أجل أن يصحح مسار العنصر الإنساني وبني الجان. فيقول لهم، وقف النبي صلى الله عليه وسلم ذات مرة ويقول لهم: يا بني مضر، يا بني كنانة، يا بني خزيمة. فاجتمعوا الناس كلهم لأنهم يعرفوا أن هذا الرجل صادق. قال لهم: أرأيتم لو أن وراء هذا الجبل خيلا أناس يغيرون عليكم ويقتلونكم أكنتم مصدقين؟ قالوا: فجربنا عليك كذبا قط يا رسول الله. قال: فإني منذر لكم بين يدي عذاب شديد. ما هو؟ ما القضية بيدك؟ القضية أن تسير في اتجاه معاكس، الكون كله يسير في فلك التسبيح، في فلك العبادة، وأنتم جزئيات محصورة تصير في عكس الاتجاه والتيار الصحيح والمستقيم. فبعث النبي صلى الله عليه وسلم من أجل صحح مسار الإنسان. وهذا الدليل الثاني التي تدل على وحدانية الله جل جلاله. Ketika diciptakan Nabi SAW, maka baginda SAW melihat kejadian-kejadian penciptaan ini semuanya bertasbih, dan baginda dapat melihat dalam qalbu baginda SAW, dan telah terbukti di seluruh alam semesta ini adanya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah SAW. Dan Nabi SAW telah pergi ke Gua Hira, dan disitulah Nabi SAW bertemu dengan Mala'il A'la, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala, dan telah terbitnya cahaya-cahaya di Makkahul Mukarramah dengan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, sehingga Nabi SAW menyatakan: wahai Bani Mudar, wahai Bani Kinanah, kalau aku mengatakan perkara ini, adakah kamu menyatakan aku ini adalah benar? Itulah yang Nabi SAW serukan, iaitu kepada la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kepada Bani Mudar, Bani Kinanah, dan semua bani-bani yang ada di Makkahul Mukarramah. أختم حديثي لأن الوقت كما ضيق والجميع يشير لي خلاص انتهى. أختم حديثي. النبي صلى الله عليه وسلم جلس في مكة يدعو عنصر بني الإنسان 13 عام، يدعوهم من أجل أن يحققهم في عبادة لا إله إلا الله محمد رسول الله. آمن معه القلة والقليلة. طرد النبي صلى الله عليه وسلم من بيته من أجل لا إله إلا الله محمد رسول الله. وصل إلى الطائف وأخرجوه وأغروا عليه الأطفال والصبيان ورموه حتى سالت قدميه الشريفتين من أجل لا إله إلا الله. جاء النبي صلى الله عليه وسلم وبلال بن رباح يعذب، وكان يعذب ويضعون صخرة كبيرة تحت حر الشمس في الرمال وهو يقول: أحد أحد. مبادئ ما تخلوا عن هذه المبادئ، لأنهم يعرفون على أنهم يسيرون بسير الفلك، يسيرون في اتجاه واحد مع الفلك. عرفوا على أنها كانت قيمتهم لا شيء عندما كانوا يعاكسون السير الصحيح، سير الفلك في عبادة الله جل جلاله. أحد أحد، فرد صمد، ما تخلوا عن مبادئهم. عمار بن ياسر وياسر وأبوه
استشهدوا تحت كلمة تحت التعذيب من أجل أن يثنوهم عن عبادة الله جل جلاله إلى عبادة الأصنام، لكنهم تمسكوا بها ولا زال سريان ذلك التمسك يسري في قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أسأل الله عز وجل لي ولكم الفتح والمنوح والقبول، وأن يصلح أحوالنا وأحوالكم دنيا ودين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وفي العفو على الإطالة.